إعلام العدو يتهم إيران بإثارة حروب بالنيابة، وهذه فرية كبرى. خامنئي تحدث بالعربية، فرأى في ميليشيات إيران العابرة للقارات افتراء أو فرية كبرى، لكن ما إن نطق بالفارسية، حتى هدد مرشد الثورة الإيرانية جيرانه بالخليج وأمريكا والغرب بقدرة حرسه الثوري على نقل المعركة خارج حدود إيران. بين تلعثمه بلغة العرب وطلاقته بلسان الفرس، حقائق وأرقام باتت تجبر العالم الذي ركز لسنوات طويلة على محاولات إيران بناء قوة نووية لتحويل ناظريه إلى قوة أخرى لا تقل تدميرا عن نووي طهران، هي الميليشيات الموالية لها خارج حدودها وتخوض معاركها نيابة عنها. فباتت أمريكا تستهدفها في مناطق وجودها، خاصة بسوريا والعراق، كما حدث باستهداف كتائب حزب الله وسيد الشهداء بالقنابل الذكية أواخر فبراير، وقصف مسؤولي الحشد الشعبي والحرس الثوري بالعراق، وأبرزها يوم مقتل سليماني. بينما لا تتوقف إسرائيل عن إعلان ضرب ميليشيات إيران بسوريا بشكل شبه يومي، فيما تواجه السعودية ميليشيات الحوثي على حدودها وتتصدى لصواريخها. ورغم أن مساعي تصدير الثورة لم تتوقف بإيران منذ سيطرة الملالي على الحكم عام 1979، إلا أن نجاح هذه المساعي بتحقيق جزء من أحلام الخميني وبعده الخامنئي بات يتمثل اليوم بأنصار وأنظمة وميليشيات مؤيدة وتابعة تفعل ما تؤمر به من طهران، بالاعتماد على عاملين: الأول مذهبي ديني شيعي، والآخر اقتصادي باستغلال الفاقة والفقر. إذ تمتلك إيران ذراعا رئيسيا تحت اسم فيلق القدس التابع للحرس الثوري، وهو مسؤول عن إنشاء وتمويل الميليشيات والأذرع الخارجية لإيران، حيث ترصد لميليشياتها مليارات الدولارات سنويا، لكنها تظل بحسب مسؤولين إيرانيين أقل تكلفة من حرب إيران مع العراق بالثمانينيات، وأكثر نجاعة من أي حرب قد تخوضها إيران بنفسها لفرض نفوذها. أحزاب إيران الإلهية. من لبنان بدأت الحكاية، فتحول بلد التنوع الديني والثقافي لأحد أهم ساحات ميليشيا إيران الشيعية منذ بداية الثمانينيات، مع تفجير السفارة الأمريكية في بيروت بعد الغزو الإسرائيلي عام 1982. فكان حزب الله أداة إيران لاحتلال لبنان تحت غطاء مقاومة إسرائيل، ما أمن لإيران الوصول إلى شواطئ المتوسط والانتشار أفقيا في منطقة ما زالت بنظر إيران الهلال الشيعي الذي تسعى إليه، ولضمان إقامة حزب الله بلبنان دولة داخل دولة كان لابد من العدة والعتاد. فبات يتبع حزب الله في لبنان ما بين 30 إلى 40 ألف مقاتل، كل تمويلهم وتسليحهم من إيران، وهم الآن يتحكمون في مفاصل الحياة في الضاحية الجنوبية وباقي الجنوب اللبناني، ويمكنهم السيطرة على بيروت في أي وقت يشاءون. وهذا ما سبق أن أثبته حزب الله في أحداث 7 من أيار عام 2008. كما بات حزب الله الوكيل العسكري الأبرز لطهران في منطقة الشرق الأوسط، لتظهر فيما بعد فروع للحزب، كما هو حال حزب الله الحجاز الذي تأسس في السعودية وامتد نشاطه بين عامي 1987 و 1996. وكانت من أبرز عملياته تفجير مبنى سكن البعثة الأمريكية في الخبر عام 1996، ما أسفر عن مقتل 120 شخصا بينهم 19 أمريكيا فقط. وفي العراق ظهر فرع آخر لحزب الله
حيث تشكلت الميليشيا بعد سقوط نظام صدام حسين في العراق عام 2003 بالتزامن مع تشكيل ميليشيات إيرانية عدة، بينها كتائب لواء أبي الفضل العباس، وكتائب كربلاء، وكتائب السجاد، وكتائب زيد بن علي، لكنها عادت لتتوحد جميعها تحت لواء حزب الله العراقي في عام 2006، فيما بقيت ميليشيات إيرانية أخرى خارج التنظيم المركزي لحزب الله، مثل عصائب الحق التي تأسست عام 2006 بدعم إيراني مباشر بعد أن انشقت عن ميليشيا جيش المهدي التابعة للزعيم الديني مقتدى الصدر، إضافة إلى منظمة بدر وقوات الشهيد الصدر اللتان تضمان آلاف المقاتلين. لكن جميع هذه الميليشيات يتم تمثيلها بشكل أو بآخر ضمن الحشد الشعبي الذي تشكل عام 2014 لمحاربة تنظيم داعش، ليضم الميليشيات الشيعية الإيرانية الأكثر قوة في العراق. ففي حين يضم التشكيل الرسمي للحشد نحو 90,000 مقاتل، يقدر عدد المتطوعين بنحو 3 ملايين شاب جاهزين للانضمام حال دعتهم إيران. وفي سوريا تمتلك إيران أكثر من 50 ميليشيا مسلحة إلى جانب الذراع الرئيس حزب الله، تحت مسميات لا تخفي البعد المذهبي والطائفي، وبعضها نشط في العراق، مثل لواء أبو الفضل العباس، وكتائب الإمام علي، وكتائب حزب الله النجباء، إضافة لكتائب سيد الشهداء، وحركة الأبدال، وقوات الرضا، ولواء الباقر. وفي اليمن تتمثل ميليشيات إيران بقوات الحوثي التي تأسست تحت اسم جماعة أنصار الله عام 1992، وبدأت نشاطا عسكريا مسلحا منذ عام 2004 بالدخول في 6 حروب ضد الجيش اليمني حتى عام 2010. وقد وصل عديد ميليشيات الحوثي حاليا إلى أكثر من 30,000 مقاتل، بينما تتمثل ميليشيات إيران في البحرين بسرايا المختار التي تأسست عام 2011 واعتمدت أسلوب حرب العصابات والتفجيرات ضد الأهداف المدنية وقوات الأمن، إضافة إلى سرايا الأشتر التي تأسست عام 2012 وتلقى دعما مباشرا من إيران والجماعات الشيعية العراقية المرتبطة بالحرس الثوري. وفي غزة بفلسطين تعد حركة الجهاد محسوبة على ميليشيات إيران ولها نحو 1000 مقاتل. أما حركة الصابرين الممولة إيرانيا أيضا تضم نحو 3000 مقاتل، فيما تتمتع حركة حماس بعلاقات جيدة مع إيران وتتلقى تمويلا سخيا من طهران. ورغم أن إيران أسست لواء زينبيون عام 2012 من الشيعة الباكستانيين لتعزيز نفوذها بسوريا، ووصل عديد مقاتليها إلى أكثر من 8,000 مقاتل، إلا أن الميليشيا تحولت لقنبلة موقوتة في باكستان مع عودة مقاتليها إلى بلدهم، وهو الأمر ذاته المنطبق على لواء فاطميون الميليشيا الأفغانية الشيعية التي أسسها علي رضا توسلي في عام 2014 لقتال المعارضة السورية، ويتم تمويلها وتدريبها من قبل الحرس الثوري الإيراني، وعديدها نحو 10,000 مقاتل. مال الميليشيات. بسخاء تنفق إيران على ميليشياتها في الخارج في وقت يعاني فيه الإيرانيون الفقر والبطالة والأمراض، إذ تشير مراكز الدراسات العالمية إلى أن إيران أنفقت على مشاركتها في الحرب في سوريا نحو 100 مليار دولار. كما تشير الإحصاءات إلى أن إيران تنفق على حزب الله ما بين 700 إلى 830 مليون دولار سنويا، وعلى حركة حماس والجهاد 100 مليون دولار كل عام، وعلى الميليشيات في العراق 150 مليون دولار سنويا. كما أنفقت على حركة الحوثيين في اليمن ما يقرب من 1 مليار دولار.
فيما تدفع $2000 شهريا لكل مقاتل غير يمني يقاتل مع الحوثيين. إلا أن الانهيار الاقتصادي الذي عصف بإيران جراء تجديد العقوبات عليها حدا بها لتقليل الإنفاق على ميليشيات خاصة العراقية منها، مع تحويل بعضها إلى مشاريع ربحية لتمويل نفسها وربما رفض خزينة طهران، حيث تسيطر كتائب حزب الله سواء بلبنان أو العراق على عدة موارد أهمها تجارة المخدرات، إضافة للسيطرة على المنافذ الحدودية والإشراف على عمليات التهريب. بينما اتجهت عصائب أهل الحق نحو فرض الإتاوات على التجار والاختطاف على أسس عرقية وطائفية ومذهبية وأخذ فديات، قبل أن تبدأ منذ دحر داعش بتهريب نفط مصفى القيارة في محافظة نينوى. أما سرايا الخرساني المشكلة من نحو 7000 مقاتل تعتمد بتمويلها على عمليات الاختطاف والمساومة والمقاولات، إضافة إلى التعاون مع ميليشيات كتائب الإمام علي التي تعتمد على الإتاوات من شركات الاتصالات والإنترنت. كما تضطلع معظم ميليشيات الحشد الشعبي بتهريب العملة الصعبة إلى إيران، إلى جانب تهريب النفط العراقي وبيع النفط الإيراني على أنه عراقي للالتفاف على العقوبات. كما يعد حاجز الصفرة ضمن قضاء الخالص في محافظة ديالى أحد أهم مصادر التمويل للميليشيات، إذ يدر أموالا تصل إلى $1,000,000 يوميا. إلا أن جميع مصادر التمويل تلك تبقى غير كافية لتغطية العمليات العسكرية والاستخباراتية التي تنفذها أذرع إيران بالخارج، في وقت يزداد العجز بموازنة إيران السنوية جراء العقوبات والحصار وانخفاض أسعار النفط. وأنت برأيك، إلى متى تستطيع إيران أن تدفع لميليشياتها في الخارج بكل هذا السخاء؟